اليوم طالع لي شوية الدم، كنتفرج في les vidéos، يطلع لنا وحده قال لك اسيدي كانت مجوجه بسعودي ومشى وخلى لها الدراري، ودابا راه كدير ال ménage باش توكلهم، وولدها كيهضر وكتناشد محمد السادس والحموشي باش يوقفوا معاها. من نيتك؟ فاش غيوقفوا معاك؟ فاش كنتي غا باغية تجوجي بيه وعجبتك الرزيزه والهضره الحلوه، كنتي طلبتي الحموشي ومحمد السادس باش يقولوا لك رايهم في الزواج ديال المختلطه. كيمشيو كيبقاو يقلبوا على شي بشر، لا اله الا الله محمد رسول الله، كيجيبوهم كيتزوجوا بهم. التواركه درتو لهم الشان، الافارقة درتو لهم الشان، القواد اللي كيديك العروبية حيت مراقي ما حسن هنايا درتو لهم الشان، هادو كلهم درتو لهم الشان. كيمشي كيديرك الدراري وكتبقاي تبكي وتناشدي. ما عندنا مشاكل سياسيه، ما عندنا مشاكل اقتصاديه، ما عندنا والو. ما في خباريش يحلوا واحد البيرو ديال conseillers matrimoniaux اللي كيعطيوكم رايكم، رايهم في الزواج وفي الطلاق وكيعاونوا. مشيتي تدافعي على الوطن ولا قبطوك في الصحراء وداروك prisonnière، ولا كنتي كتدافعي على المغرب وشدوك حقره، ولا هذا درتيها لراسك. اللي دارها بيدي يحلها بسني. انا ما تزوجي به حتى اسرائيلي، ما عندي اشكال، ولكن منين تزوجي وتفرحي ديك اليومات الصغيرة وتنفخي قدام الجيران وتبيني راسك بانك خديتي شي حد اللي extraordinaire، ما تجيش تبكي حنينتي. تعط الله كون جبتك دابا مغربي مسكين ما في حالو شاي وكيدابز مع الوقت وعنده النفس هنايا، ما تاخديش، غتقولي بعدي مكحل الراس. كون جبت لك مغربي في العروبية واخا يكون لاباس عليه، تقولي لا انا مالي اختي العروبيه، نمشي كضربوا الكرف هنا في فرنسا في الفيرمات مع القور كيتزوج بك. كاين قهوة وحده وعنده مو وحده عندها 90 عام، تهزي وتهزي مو. شفتكم مجوجين معاقين، والله يحسن العوان. قال لك ما خرج من الدنيا ما خرج من عقايها، ولا كون كان معاق في المغرب ما غتاخديش. خديتو الشراف عندهم 90 عام، كون كان مغربي شارف والله ما تاخديه، ارمل ولا هذا ما تاخديش. كون كان مغربي كحل، العنصرية غتقولي مولي خلاني ناخذ كحل، ما تاخديش. وتاخدي الاجنبي ويتكرفص عليك وتجي تناشدي. تعلمي النشيد الوطني من الاول، خذي ولد بلادك تدقي معاه، ولكن كيبقى ولد بلادك. سيروا تجمعوا روسكم نتوما اللي مشات خدات جات شي مقرد من شي دولة وتبقى تناشد من بعد.